فرنسا وباريس قالوا رمضان نهار الاربع اليوم. بلجيكا نهار الخميس. لوكسمبور اللي هي لاصقه في بلجيكا، لوكسمبور اللي هي بنت بلجيكا، أنا لوكسمبور اللي هي normalement هي بلجيكا وهولندا كيف كيف. لوكسمبور زاده رمضانهم نهار اليوم. بلجيكا غدوه، نحن تو في بلجيكا ماناش صايمين، نحن تو في بلجيكا ماناش صايمين. المانيا اكثريتها نهار الخميس وفيها بعض المقاطعات، ما نعرفش، ممكن نهار الاربعاء ولا. هولندا، الحصيل ال problème صار في هولندا وبلجيكا ولوكسمبور اللي هما مولفين ديما ديما مع بعضهم، وشمال فرنسا. يا اخي هاو تحسها دخلت بعضها شوي. في الحالات الكل رمضانكم مبروك. والفيديو الاخر راني هبطت وقلت اقروا العنوان، معناها قلت الخميس في فرنسا mais كتبت نهار الاربعاء، فهمت؟ هذيك هي زلة لسان، اما في مخي اللي رمضان نهار الخميس خاطر نحن في بلجيكا اليوم معناها فاطرين، فهمت؟ غدوه في بلجيكا نصيمو. mais باريس وفرنسا يعني جنوب فرنسا كل presque، مش جنوب، à part ستراسبور، presque كان ستراسبور بركة باش تصيم مع بلجيكا وتصور لوكسمبور بيناتنا بين المانيا و لوكسمبور، بين المانيا وفرنسا وبلجيكا وتصيم يعني اليوم نهار الاربع. في الحالات الكل ان شاء الله رمضانكم مبروك، وان شاء الله كل عام ونحن حيين بالف خير.